على الذي تباه سيد الحاج مالك الحمد لله وصلى الله مسلما على الذي تباه لا بيت ثوب العدل والإحسان وآله وصحبه الفرسان برم فرصل بنا لا يفلح الآتي بما سبحان ربنا الذي أعلى أحد هذه مالك الصلاة صل على المفتاح يا الله برم برسل بنا هدى عباد الله للجنان صل عليه خالق الجنان متين يا الله كبير الرحمن صل على حبيبك العدنان سيد الحاج مالك مهيمن العزيز يا جبار مهيمن العزيز يا جبار صل على هدي الورى قهار صل على فاتح ما أغلق ومن به الحق لما صرفا الواحد الأحد والوحيد صل وسلم على الأحيد لا تكسفا ستر يا إلهي لا تكسفا سترك يا إلهي أنا بحبك العزيز الجاهي فايدة لك سيد الحاج مالك واي ورم فرصل بنا علي يا أيها يا الولي صل وسلم على نبي تريد ربنا أريد وأريد ولا يكون ربي غير ما تريد قدر لنا رضوانا تسليما لكل ما تريد يا حكيم يسر ولا تعسر يا مفرجا فاجعل لنا لكل ضيق مخرجا مجيد بالأول ثم الآخر صل على بحر العلوم ظاهري وصليا بالواسع الحكيم على رسول سيد الكريم عين الوجود بسيد الوجود صل عليه اسمك القدير لا إله
وجورتي سلطان والجيران يا ربنا ولفعتي وكل معدل عديل وعاتي يا ربنا فقد لنا الحاجات وشر كل حاسد وحاسدا وكيد كل كائد وكائد ومفسد بدين والآخرة يا ربنا ومجيب وصحت بالله وبالكتاب وبالنبي المصطفى الأوابي أدعو ببسم الله والمصادي وآية الكرسي في المعاني وسورة الإخلاص في تمجيد وفاز من مات مع التوحيد ومن دعا بذي على اليقين هجب بما رام من المتين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل القريب نسألك تسليم بالقضاء والصبر واردا لدى البلاء بالمصطفى صافع كل الخلق ثبت إلهي من تقي بالحق أزكى صلاة الله وتسليم على الذي بشر بتسليم وآله وصحبه والرائي وتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك الكونين هنا إلهي شرف الدارين أماتنا الله على الدين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب آمين آمين استجب دعاءنا ولا تقيم فيه رجاءنا أرجو الأمان يوم لا إلا لمن آمنه القول لا إله إلا لا إله إلا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام.